باع وجهه. اخ، عندك حب مال راس؟ بلا زحمة يعني. يلا طلاب، نسجل حضور. الذي اسمه يقول نعم. هديوة، سهيوة، شاملغ، قبق، جويسم، حميد، عبد الله، صالح، حديدة. سمعت اسمك انت؟ لا والله، سمعت اسمك هيو صفنا مولك للمطي. دا اقول لك سمعت اسمك لو لا؟ لا والله ما سمعت اسمي. بعد لا تعيط علي هيك. ست، شبيش تلبقين لبقى على كيفك؟ نشب جويسم، من انطيك الاذن ساعتها قومك. بعد لا تباوع علي وتحكي بقلبك. لك بابا، انت ما تجوز من المشاكل؟ مخبز مال المشاكل انت. السلام عليكم. ما تردش بيك؟ سلام بفلوس؟ دنطيني مجال احكي، انقبر لفك. احترم نفسك ولا تغلط. خوش. هاي ليش هيك وجهك مشجر؟ تصنفين حضرة جنابك مو؟ هسه اذا سوقك براجدي وزقك بالحايط. احد يقول لي ليش؟ شلونك يمه؟ وصمة تصمك. اسفة ماماتي، بس عندي شغل هواي. لا يمه عادي، بعد شفصتيها. يلا يمه تقبلها مني، انا امك. لو تحس نعال بحلقك ما تحكي.